بسم الله الرحمن الرحيم. نحن الآن في مدينة إدلب في مركز إشراقة روح للتدريبات والتمكين المهني، حيث قامت جمعية إنجي خيرية بالتعاون مع مركز إشراقة روح على تأهيل وتدريب وتمكين 30 من الأخوات في هذا المركز، كما تقوم الجمعية برعايتهن وإعدادهن ليكن فعلا شقائق الرجال ونصف المجتمع في سبيل تطوير أمتنا وتمكين بلدنا. كما تقوم الجمعية بتقديم سلل غذائية كتشجيع للمدربات والمتدربات في هذا المجال، والله ولي التوفيق.